أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن والتين والزيتون سبحان الله وطور سينين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم والتين والزيتون وطور سينين سبحان الله لقد خلقنا الإنسان في أحسن سبحان الله ثم رددناه أسفل سافلين سبحان الله ثم سبحان الله فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله